معه بده يقولون منافق، والله لست منافقا. أنا أشكر الله أن نجاني. أنا اليوم عندي إيد العراق الشيعي سواء كانت طاهرة أم غير طاهرة تسوى أيدي الغرب على كاملهم، فما أمد إيدي إلا لأهلي في العراق، ولا أضع يدي إلا بيد العراقيين. أما أنا أتشرف حين أروح أزور أمريكا اللي فعلت أفاعيلها في أبي غريب واعتدت على الرجال والنساء، وأشتم وأطعن من يزور إيران، وإيران اليوم تشرف العالم باسمها. إيران ما تقول إحنا إيران، السعودية تقول سعودية، لكن إيران تقول الجمهورية الإسلامية، غصبا على اللي يرضى والذي لا يرضى. أنا ما لي علاقة، أنا مسلم واسمي عزرائيل، ويهودي واسمه محمد، الناس يصيحوا له محمد. هاي القضية ما لي علاقة. اليوم هي ارتضت الإسلام، سمت نفسها جمهورية الإسلام، ما لي علاقة. أنا أزور تقريبا للشيعة ومحبة مني للشيعة، وولاء مطلق مني ومن دار الإفتاء للشيعة، ونفتخر بدون مراجعة أحسن من اللي يفتخرون بأمريكا ويفتخرون بإسرائيل ويزورون بدون حياء وبدون خجل. هذا مشروع.